سمع الله لمن حمده اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناءً عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة آتية لا ريب فيها وأنك تبعث من في القبور اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت نستغفرك اللهم ونتوب إليك اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونسألك فواتح الخير وخواتمه أوله وآخره سره وعلانيته يا ذا الجلال والإكرام اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا نعوذ بك من شر ما صنعنا نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا فاغفر لنا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاءك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا وسائقنا إليك
وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم ذكرنا منهما نسينا، وعلمنا منهما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعل القرآن العظيم لقلوبنا ضياء، ولأبصارنا جلاء، ولذنوبنا ممحصا، وعن النيران مخلصا يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم شفيعنا وحجة لنا لا حجة علينا. اللهم اجعل القرآن العظيم شفيعنا وحجة لنا لا حجة علينا. اللهم وألبسنا به الحلل، وأسكننا به الظلل، وادفع عنا به النقم، وزدنا فيه من النعم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا رب العالمين. اللهم ارزقنا العمل بكتابك، اللهم ارزقنا العمل بكتابك، اللهم ارزقنا العمل بكتابك يا رب العالمين. اللهم لا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه، اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم جنبنا الفواحش والفتن، ما ظهر منها وما بطن، اللهم جنبنا الفواحش والفتن، ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، وقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك، والعتق من نيرانك، واجعل مآلنا إلى جناتك. اللهم اجعلنا يا الله، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وقراءتنا يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وقراءتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل منا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين.
اللهم وحد صفوف المسلمين على كتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم اللهم وحد صفوف المسلمين على كتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها اللهم أنقذ المسجد الأقصى من اليهود اللهم أنقذ الأقصى من اليهود اللهم أنقذ الأقصى من اليهود اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم واجعلهم غنيمة للمسلمين يا ذا الجلال والإكرام اللهم عجل بنصرك يا قوي يا عزيز اللهم انصر المستضعفين في الشام اللهم انصر المستضعفين في الشام وفي العراق وفي الصومال وفي بورما وفي كل مكان يا رب العالمين اللهم عليك بالظلمة اللهم عليك بالظالمين اللهم عليك بالظالمين إنهم لا يعجزونك اللهم عليك بالظالمين إنهم لا يعجزونك يا ذا الجلال والإكرام اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا ذا الجلال والإكرام اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم أبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهاليهم اللهم أدخلهم الجنة وأعذهم من النار يا رب العالمين واخصص بهؤلاء بآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ولمن له حق علينا يا رب العالمين وارحمنا إذا سرنا إلى ما ساروا إليه تحت التراب وحدنا اللهم ارحمنا اللهم ارحمنا اللهم أعنا على الموت وسكرته والقبر وظلمته والصراط وزلته ويوم القيامة وقربته يا ذا الجلال والإكرام ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم اجعلنا ممن صام وقام إيمانا واحتسابا يا رب العالمين اللهم تقبل عباداتنا اللهم تقبل منا يا رب العالمين اللهم اغفر ذنوب والدينا اللهم اغفر ذنوب والدينا وارحمهما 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 كما ربونا صغارا كما ربونا صغارا
اللهم احفظنا، اللهم احفظنا واحفظ أولادنا وزوجاتنا وذرياتنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ أولادنا، اللهم احفظنا واحفظ أولادنا وزوجاتنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لهم جميعا، اللهم اغفر لهم كلهم، اللهم اهدهم إلى طريقك المستقيم، اللهم اهدهم إلى طريقك المستقيم، واجعلهم متمسكين، واجعلهم متمسكين بكتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر إخواننا الحاضرين، اللهم اغفر إخواننا الحاضرين وأخواتنا، اللهم اغفر لهم ذنوبهم أجمعين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضاهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا سميع الدعاء. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية يا ذا الجلال والإكرام. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان يا رب العالمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله.